السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم بخير؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير ويدخل عليكم هذا الفيديو بالصحه والسلامه. وباش ما تمنيتو يا ربي، اول حاجه قبل ما نبداو الفيديو غادي نصليو على النبي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ودابا غنبدا معكم لا فيديو. كما كتشوفوا هنايا بديت معكم الفيديو بالكوموند ديال ماما. هنايا شدات الكوموند ديال البطبوط 30 بطبوطه، وكذلك شدت الكوموند ديال الملوي والقنص، ولكن صراحه ما صورتش معكم. المهم كنتمنى الفيديو نال الاعجاب ديالكم، خليكم مع الفيديو حتى الاخر. اليوم غادي نكمل معكم التتمه ديال الفيديو ديال لا جينواز اللي كنت درت معكم، وخليكم مع الفيديو حتى الاخر. المهم هنايا البنات، هذه هي الطريقه ديال المامور في البطبوط. كما كتشوفوا كتخبزوا بهذه الطريقه هذه وكطيبوا مباشره كما كتشوفوا. والمهم البنات، البطبوط ديالنا راه كيجي مفشفش وكيجي رطب، يعني كيجي سلام. وهنايا كما كتشوفوا انا بغيت نشارك معكم العجينه ديالو. المهم شحال ديال الفرش، شحال ديال سبيسيال، نشارك معكم العجينه ديالو. قولوها ليا في الكومونتير ونشاركها معكم. وهنايا كما كتشوفوا غنستمر بنفس الطريقه حتى غادي تكمل هاد الكميه ديال الطبوط كامله. وهنايا راه درت يعني العدد تقريبا ديال 50 طبوطه، ولكن ما صورت معكم كلشي، صورت معكم غير اللقطات. وصافي هنايا كما كتشوفوا كنستمروا بنفس الطريقه حتى غادي تكمل البطبوط كامل. والمهم خليكم مع الفيديو حتى الاخر. اليوم غادي نشارك معكم التتمه ديال التزيين ديال داك لاجينواز اللي كنت شاركتها معكم. وهنايا كما كتشوفوا كنبغي نشكر الناس اللي متابعيني، وكنشكرهم بزاف بزاف، وكنشكر الناس القدام والناس الجداد، وكنشكركم بزاف بزاف. ودابا خليكم مع الفيديو حتى الاخر وما تفوتوا حتى شي لقطه. وهنايا من بعد ما كملات البطبوط ديالنا كما كتشوفوا كيفاش كيجي مفشفش ورطب من الداخل، ويا سلام كما كتشوفوا. ودابا غندوز معكم الكيكه ديالنا. كما كتشوفوا هذه هي لاجينواز اللي كنت شاركت معكم في الفيديو اللي قبل. كنتمنى تكون نالت الاعجاب ديالكم. ودابا غندوزو للتزيين ديالها. هنايا بما انه غادي نديرو هاد لاجينواز هادي غنديروها ديال لا كريم، فغادي نطلعو الكريمه ديالنا هي الاولى. كما كتشوفوا هذه واحد الباكيه ديال الكريمه شونتيي. غادي نوضعوها في اناء، وغادي نوضعو معاها كاس ديال الحليب كبير بهذا القياس هذا كما كتشوفوا، بالعبار ديال كاس ديال الريب. صافي. وغادي نوضعو كذلك ساشيه ديال سكر بنكهه الفانيلا. ودابا
صافي دابا غادي نبداو بالتطياب ديالها، غنبداو نقلبو حتى كتعقل لينا الكريمه ديالنا. و هنايا كتولي بهذا القوام هذا اللي غادي تشوفوا في الاخر. كما كتشوفوا كتبدا كنبداو غير نطربو حتى كتطلع راسها. وصافي هنايا كندوزو لاجينواز ديالنا. هنايا قطعناها لجوج طبقات. كناخدو الطبقه الاولى وكنبداو نسقيو فيها. كنسقيوها بواحد الكاس ديال الحليب وكنبداو نسقيو حتى تسقى مزيان باش هكا كتجي رطبه. مني كنوضعوا ليها الكريمه ومن بعد ما كنسقيوها مباشره كنوضعوا فوقها واحد الطبقه ديال الكريمه اللي كتكون متجانسه. صافي كما كتشوفوا كنوضعوا الطبقه ديال الكريمه كما قلت لكم وكنبقاو نملسو فيها هكا فوق الطبقه. ومن بعد كناخدو الطبقه الاخيره نسقيوها من جوج جوايه. كما كتشوفوا في لا فيديو راه كلشي واضح. كما كتشوفوا هكا كنحطوها فوق الطبسيل كنسقيوها من التحت ومن بعد كنقلبوها وكنوضعوها من فوق الكيكه ديالنا. صافي كما كتشوفوا كنوضعوها هكا فوق الكيكه ديالنا كما كتشوفوا وكنبداو نضغطوا عليها هكا باش نكونوا هكا ديك الطبقه ديال الكريمه كنزيروها باش كتقاد. وصافي كنوضعوا كذلك الكريمه من فوق الطبقه الاخيره. وقبل كنسقيوها هو الاول من الفوق تاني كنسقيوها مزيان بالحليب. وهاد العمليه ديال هكا هاد السقي هذا راه كيعطي نتيجه واعره حيتاش كيخليها تكون رطبه ومفشفشه وكتذوب في الفم. وصافي دابا كنوضعوا الكريمه ديالنا الاخيره كما كتشوفوا كنكونوا طبقه اخيره. ومن بعد كنوضعوها في الثلاجه كنخليوها كتبرد واحد شويه. من بعد كنحيدو ليها المول وكندوزو الكريمه حتى من الجناب وهكذا حتى تبرد لينا الكريمه ومن بعد نرجع نتلاقى معكم. وهنايا كما كتشوفوا من بعد ما درنا ليها الكريمه حتى من الجناب نزينوها هكذا بالكراميلا. هنايا هاد الكراميلا اللي قدتها ماما. الا بغيتو تعرفوا الطريقه ديالها قولوها ليا. هنايا كنوضعوا هاد الكراميلا هذه من الفوق ديال الكيك ديالنا كما كتشوفوا وكنوضعوه من فوق واحد شي معلقه ولا سباتول باش هكا ما كتخسرش لينا الكريمه كما كتشوفوا. وكندوزوها هكا من الجناب وكلشي حتى كنغطيو الكيكه ديالنا كامله بالكراميلا. ودابا غادي بالنسبه للتزيين الاخير فغادي تشوفوه في الاخر كما كتشوفوا. هنايا كما كتشوفوا بالنسبه للتزيين الاخير بالنسبه للجناب درت ليهم كاوكاو وكتبت فيها عيد ميلاد سعيد يوسف. ودرت هكا بالشوكولاته ديال فقط بالشوكولاته نوتيلا كنديروها في بلاستيكه وكنرسمو هكا خطوط متعامده بهذا الشكل هذا ورشينا عليهم شويه ديال البيرميسي وكتكون هذا هي التزيين ديالنا ديال الكيكه ديالنا. ودابا غنقطع معكم واحد الطريف باش تشوفوا الكيكه ديالنا كيفاش كتجي من الداخل. وكنتمنى لا جينواز ديال الكيكه ديالنا ديال اليوم تكون نالت الاعجاب ديالكم. ولا عجبتكم ما تنساوش ديروا لايك وما تنساوش تخليو ليا اشتراكات واللايكات ديالكم وتعاليق فيها هكا الرأي ديالكم والتساؤلات الى عندكم. ودابا كنقول لكم باي باي عليكم. كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم والى اللقاء الى فيديو قادم ان شاء الله.